السلام عليكم على قناة الهندسة المدنية في الجزائر، ومرحبا بكم في فيديو جديد. إذا كانت هذه المرة الأولى التي تشاهد فيها فيديوهات قناتنا، لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الحلقة تاع اليوم جينا نحسبو لي ديمونسيون تاع لي بوطو تاوعنا، نحسبوهم بلا ميثود تاع لا ديسون دي شارج. نحسبو لا ديسون دي شارج لي كاين في لا ستركتور تاعنا باش نلقاو ديمونسيون تاع البوطو تاعنا. الحاجه الاولى لازم نعرفوها سي كو توجور دو بوطو بلو سوليسيتي، سما البوطو لي دي بزاف لا شارج في لا ستركتور تاعنا. حنا دينا ستركتور سامبل فيها 9 بوطو، سما البوطو البلو لي يرفد بزاف لا شارج هو البوطو لي يجي في الوسط هذا، بارابور لي بوطو الاخرين هذا هو اللي يرفد بزاف لا شارج. لا ميم ميثود تحسب كاع لي زيطاج، نديو لا شارج اللي كاين فوق البوطو هذا كامل حتى البلونشي تاعنا. وتان الحاجه اللي نعرفوها قبل ما نبداو الحساب سي كو توجور نحسبو لا شارج تاعنا حتى لا باز تاع البوطو، يسمى نحسبو لا شارج من البلونشي، نحسبو لا شارج تاع البلونشي ولا شارج تاع لي بوتر برينسيبال و سكوندير، ونحسبو لا شارج تاع البوطو هو مام شحال لا شارج تاعو، باسكو نسحقو من بعد نليموهم كامل نديرو توتال وتخرج لنا لا شارج توتال اللي نسحقوها في الحساب تاعنا. دوكا نبداو. عندنا ستركتور فيها دينا غير ار تي سي، لاوتور تاعك 306. عندنا لي طرام تاوعنا 4 متر، 4 متر يدمي، 4 متر يدمي و 3 متر يدمي، 3 متر يدمي. عندنا لي دوني تاوعنا، بوتر برينسيبال سي 30 فوا 35، بوتر سيكوندار سي 25 فوا 30، و غاما تاعنا بوا فوليميك تاع البيطون تاعنا سي 25 كيلو نيوتن سور متر كوب، و اف سي 28 تاعنا سي 20 ميغا باسكال، و لي شارج تاوعنا شارج بيرماننت تاعنا سي جي اللي هي سي كيلو نيوتن سور متر كاري، و لا شارج ديكسبلواتاسيون تاعنا ديناها سي 5 كيلو نيوتن سور متر كاري. حنا توجور نردو بالنا سي تي بي فوا اش باش ما تلفش. كي نجيو راح نديسينيو هنا لي بوتر تاعنا سي بي فوا اش توجور هكذا، ميم سي كي تحسب وتحطهم دير بي هو الاولاني والاش هو الدوزيام. وهادوما لي بوتر حسبناهم وتلقاو الفيديو تاعهم في القناة تاعنا في الفيديوهات السابقة. طريقة حساب الروافد لي بوتر برينسيبال و سكوندير. دوكا نبداو ندو لي سورفاس. دوكا نبداو نحطو لي سورفاس اللي يرفدهم البوطو تاعنا. البوطو هدايا يرفد النص تاع البلونشي من الكوتي اللي منا ومن الكوتي اللي منا ومن الكوتي اللي منا ومن الكوتي اللي منا، يسمى البوطو تاعنا يرفد لا سورفاس هادية. هادي لا سورفاس كومبلي اللي يرفدها البوطو تاعنا، هادي اللي راح نحسبوها. مي قبل ما نحسبوها لازم نحطو لي بوتر تاعنا. عندنا هادي لا طرام كبيرة، دونك لي بوتر برينسيبال يجو هنايا، اسمها لي بوتر برينسيبال يجو هكذا، و لي بوتر سكوندير يجو هكذا. توجور قلنا بي فوا اش، سما هادي هي البي، بي سي 30 لي بوتر برينسيبال سي 30 و لي بوتر سكوندير سي 25. اوكي تفهمنا. دونك واش ولا عندنا سورفاس 1 سورفاس 2
surface 4. مي كي عندنا لي ميم طرافي دونك تولي كامل نحسبو سورفاس وحده ونضربوها فوا 4. اوكي تفهمنا. هذه هي الحاجه اللي لازم نحسبو سورفاس هذه. مي لي دوني تاعنا ما عندناش باش نحسبو سورفاس هذه. نروحو نجبدو الطول تاعنا والعرض تاعنا. واش عندنا؟ سورفاس 1 ايكال 1 فوا بي. هذا هو ال A وهذا هو ال B. اوكي دوكا نجبدو ال A تاعنا وشنو ايكال سي 4 et demi sur 2. نقصو لها لا مواتي تاع 25 تاعنا اللي هي 0.125 ايكال ونحسب البوت تاعنا البي 3.5 على 2 سي لا مواتي تاع هادي نقصو لها النص تاع 0.3 سي 0.4 واش تعطينا؟ عندك 4.5 قسمة 2 نقصو لها 0.125 تعطيك 2.125 متر. والبي تاعنا 3.50 نقصو لها نقسموها على 2 نقصو لها 0.15 1.60 متر. كي جبدنا ال A و ال B تاعنا نحسبو السورفاس تاعنا اس 1 ايكال 2.125 في 1.60 يساوي في 1.60 3.4 متر مربع متر كاري. ابري ما حسبنا لا سيرفاس تاعنا اس 1 دوكا نضربوها في 4. لا سيرفاس توتال ايكال 3.40 فوا 4 سهلة 3.40 فوا 4 عندك 13.60 متر كاري. هذه هي لا سيرفاس توتال تاعنا سي اس 1 بلس اس 2 بلس اس 3 بلس اس 4 تعطينا 13.60 متر كاري. دوكا كي كملنا حساب تاع لي سورفاس تاعنا دوكا نحسبو ابري ما كملنا الحساب تاع لي سورفاس تاعنا دوكا نحسبو لي شارج لي كاينين. دوكا نحسبو لي شارج لي كاينين في لا سورفاس هادية. نحسبو لا شارج بارمانونت و لا شارج ديكسبلواتاسيون في هادو لي سورفاس ونسموهم لي شارج دي بلونشي. لي شارج دي بلونشي. نشوفو البلونشي تاعنا شحال يرفد. نبداو بلا شارج بيرمانونت سي جي توتال ايكال 6 كيلو نيوتن سو متر كاري فوا لا سيرفاس تاعنا اللي هي شحال قلنا 13.60 متر كاري. هادي تروح مع هادي وتبقى لنا غير كيلو نيوتن تعطيك 6 فوا 13.60 81.60 كيلو نيوتن. هادي لا شارج بيرمانون. دوكا نحسبو جي كي شارج ديكسبلواتاسيون تعطيك 5 كيلو نيوتن سو متر
كاري فوا لا سيرفاس تاعنا اللي هي 13.60 متر كاري. هادي تروح مع دي يبقى لنا غير الكيلو نيوتن. دوكا نحسبو عندك 5 عندك 5 فوا 13.60 تعطينا 68 كيلو نيوتن. هادو هما لي شارج تاع البلونشي تاعنا اللي يقدر يرفدهم البوطو تاعنا. دوكا البوا توتال اللي ترفدو البلونشي تاعنا اللي هو لا صوم تاع جي توتال بلوس كيو توتال واش عطينا 81.60 بلوس 68 تساوي شحال 68 بلوس 81.60 149.60 كيلو نيوتن. هذه لا شارج تاع البلونشي تاعنا. هذه هي لا شارج توتال 149. تقدر تقول 150 كيلو نيوتن. إلى هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية حلقة اليوم. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم، وإذا استفدتم لا تنسوا أن تدعمونا بلايك وأن تشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد، ولا تنسونا بصالح دعائكم، وأي استفسارات اتركوها لنا في التعليقات. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.